الله يرحم فارس كان مقدام، فيه الرجولة والشهامة تفاسير. والله لو كان الوطن فيه صدام اجل لجل حقك جميع المشاوير، يحكم على تركيا بقصاص واعدام، ويرد لك حقك بدون اي تقصير. الشكوى لله العرب دونه اقزام، وكاسرتن عيونهم الغرب تكسير. نسمع لسان حاد وهياط واعلام، ما شفنا فعلا من رئيس او امير. اصواتهم تعلى وبالفعل اغنام، ان ننكر الاصوات لصوت الحمير. يفزع لك الله ويرفعك انت والشام، ويعوضك الله بكل فعل وتدبير. راح الزين وما راح الغالب الطيب.